مرحبا بجميع التلاميذ تستعدوا لمباريات المدارس العليا. فبعد ما شفنا النهايات في فيديوهات سابقة، الآن غادي نشوفوا لي نومبر كومبلكس، يعني الأعداد العقدية. إذا عندنا من كيستيون 11 حتى لكيستيون 17، إذا هادو أسئلة تحطات في المباريات سواء لنسا أو لنسام أو لا ميدسين، وكاين بعض الأسئلة الأخرى. إذا هادو هما الأسئلة. إذا أون بوز زد إيكالا ليكسبونسيال إي تيتا. Calculer la valeur de 1 plus z. إذا قبل بعدا عندنا أي عدد عقدي يمكنلو تكتب سواء على الشكل الجبري A plus EP، إذا l'écriture algébrique، ou bien الشكل المثلثي l'écriture trigonométrique، ou bien l'écriture exponentielle، يعني الشكل الأسي. بطبيعة الحال R هو المعيار و تيتا هو l'argument، يعني العمدة. إذا تيتا سي l'argument et R le module. R خصو يكون توجور ستريكتومون بوزيتيف، هادي هي لا كونديسيون ديالو. وبطبيعة الحال المعيار اللي هو الموديل تيعطينا لا راسين كاري A au carré plus B au carré في لا فورم الجبريك بالشكل الجبري، أو في الشكل المثلثي والأسي، يعني فورم تريغونومتريك و اكسبونسيال هو R. إذا غادي نحتاجو لهادو بثلاثة، يمكن لهم يعطيكم أي وحدة فيهم. ثم غادي نحتاجو لبعض الخاصيات ديال الأعداد العقدية. إذا عندنا إكسبونسيال ديال إي إكس بلس لإكسبونسيال ديال إي إيكغيك إيكال 2 كوس. هنا تنديرو لا سوستراكسيون إكس موان إيكغيك سور 2 في لإكسبونسيال إي، وهنا تنديرو لا سوم إكس بلس إيكغيك سور 2. Même chose pour l'exponentielle ix moins l'exponentielle y égale à 2i sinus. Hena soustraction x moins y sur 2 exponentielle i, on a la somme x plus y sur 2. إذا هادو غادي نحتاجوهم في لي نومبر كومبلكس. بطبيعة الحال اللي بغا يعرف سميتهم راه سوسون دي فورمول. دونك
moitié. عندنا بطبيعة الحال لي فورمول دولار. عندنا واحد لي فورمول دولار. إذا عندنا جوج، عندنا كوس ديال تيتا إيكال ليكسبونسيال ديال إي تيتا بلس ليكسبون موان إي تيتا سيغ دو. بون هادي راكم شفتوها في الكور بالنسبة للإس في تي و البي سي، مي هادي تتكون عند لي سيونس مات. إذا بالنسبة للسينوس تيتا غتعطيني ليكسبونسيال ديال إي تيتا موان ليكسبونسيال موان إي تيتا sur 2i. إذا هادو دو فورمول، يعني جوج ديال القواعد تا هما خصكم تعرفوهم، وغالبا هادو تنحتاجو لهم فاش تنبغيو نديرو الإخطاط، يعني لا لينياريزاسيون. وكاينه واحد لا فورمول دو موافر إذا نتاهي راكم شفتوها، يعني ليكسبونسيال ديال إي تيتا على بويسونس ان هي ليكسبونسيال ديال إي ان تيتا. إذا هادي فاش تبغيو تحسبو البويسونس ديال واحد نو نومبر كومبلكس، يعني باغ اكزومبل يعطيكم واحد العدد عقدي ويقولكم كالكوليو مثلا زاد على بويسونس 2000 باغ اكزومبل ولا 1200. إذا تتابليكيو هادي هنا الإخطاط لا لينياريزاسيون، وهاد لي دو هادو لي فورمول دونغل مواتيي فتنستعملوهم بطبيعة الحال فاش تنبغيو نجبدو واحد لو نومبر كومبلكس، ان بلس زاد ولا ان بلس زاد كاري او بيان ان موان زاد اكسيتيرا. يعني فاش يكون عندي لا سوم ولا سوستراكسيون ديال دو نومبر كومبلكس يمكن لي تستعمل هادو، لأن كومبليكي انكم تجبدوهم، وغادي نشوفو هادشي في الأسئلة. بون لحد الآن نقدرو نستعملو هادي ونزيدو واحد الخاصية. باغ اكزومبل إذا كانت عندكم ان بلس زاد أو كاري بلس اكسيتيرا زاد على بويسونس ان. بون هادي بالنسبة للإس في تي و بي سي تكتبو هكا، مي نورمالمون بالنسبة للسوسمات تكتبو سيغما. إذا هادي تتعني هنا بحال اللي عندي زاد على بويسونس زيرو، إذا هادي غادي نكتبها على شكل زاد على بويسونس كا كون كا فاغي دو. إذا لاحظو هنا ان راه هو زاد على بويسونس زيرو، إذا هاد كا راه تتفاري هاد لا سوم من زيرو حتى لان. إذا من كا إيكالا زيرو حتى لكا إيكالا ان. فقط بالنسبة للإس في تي و البي سي ومولفيش تيخدمو بسيغما. إذا لاحظو هاد لا سوم هادي ديال زاد على بويسونس كا من كا لزيرو حتى لان، يمكن لي نكتبها هكا كا إيكالا ان، ممكن لي هنايا نكتب غير ان، ولكن هادي ضروري تكتبوها. إذا هادي راه سيت اون سويت جيوميتريك. إذا هي متتالية هندسية. إذا بالنسبة لا سوم ديال اون سويت جيوميتريك فهي ان موان زاد. إذا لاحظو هنا إلا تزاد على واحد هي زاد، إذا لو غيزون الأساس هو زاد.
لو نومبر دو تيرم عدد الحدود هو هذا زائد واحد ناقص هذا. هنا هاد ان راه بحال إلا عندكم زاد على بويسونس زيرو. إذا هي ان بلس ان موان زيرو، هي ان بلس ان. إذا هذا هو لو نومبر دو تيرم، يعني عدد الحدود على ان موان زاد. وبطبيعة الحال راه مضروب في البخومي تيرم اللي هو زاد على بويسونس زيرو، هي واحد، داكشي باش مكتبناش. إذا تنضربو هذا في الحد الأول. إذا هنايا عطيت غير داكشي اللي غادي نحتاجو له في هاد الأسئلة. وبطبيعة الحال بالنسبة للغيزومي دو كور يمكن لكم تلقاو في الانستغرام أو بيان لاباج ديال فيسبوك. إذا نرجعو الأسئلة ديالنا. إذا كيستيون 11. إذا عطانا اون بوز يعني نضع زد تساوي ليكسبو ديال اي تيتا، هي الكونديسيون اللي عطاوني، الشرط اللي عطاوني. وقال لي انني نحسب ان بلس زد. اذا ان بلس زد راه هو ان بلس ليكسبو اي تيتا ايكال. إذا ان راه هو ليكسبونسيال ديال اي زيرو بلس ليكسبونسيال ديال اي تيتا. إذا لاحظوا راه ليكسبو ديال اي تيتا راه هو الكوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. إذا هذه خاصية معروفة. إذا لاحظوا بالنسبة لواحد إلا عطيت لتيتا زيرو، السينوس ديال زيرو سي زيرو، هذا مشى، والكوس ديال زيرو هي واحد. إذا ليكسبو ديال إي زيرو راه هو واحد. الآن عندي هذا على شكل إكسبو إي إكس بلس ليكسبو ديال إي إكغيك. إذا غادي نطبقو هاد لا فورميل دونغل مواتيي. إذا هادي راه غادي تساوي دو الكوس. إذا سوستراكسيون، إذا زيرو موان تيتا هي موان تيتا، إذا هي موان تيتا سور دو في ليكسبو دو إي. ونديرو لا سوم، زيرو بلس تيتا سي تيتا، يعني تيتا على دو. وبطبيعة الحال بما أن الكوسينوس تي فونكسيون بير، إذا الكوسينوس دالة زوجية، فالكوس موان إكس هو الكوس إكس. إذا تعطيني دو كوس تيتا سور دو في ليكسبو ديال إي تيتا سور دو. والآن غادي نمشيو نشوفو دوك لي شوا لي عطاونا شكون فيهم لي صحيحة. إذا A ou B ou C، فحنا خرجنا دو كوس تيتا سور دو ليكسبو دو إي تيتا سور دو. إذا لا بون ريبونس إي بي. إذا بي هو الجواب الصحيح. إذا بالنسبة لا كيستيون 11 عندنا بي. ونمرو الآن كيستيون 12. إذا بالنسبة لكيستيون 12 عطاونا زد إيكال إكسبونسيال إي تيتا et on va calculer cette somme 1 plus z plus z au carré. إذا غادي نحسبو هاد القيمة بطبيعة الحال مع العلم أن z هو الإكسبونسيال ديال إي تيتا. إذا حنايا
غادي نطبقو هاد لا سويت جيومتريك. لاحظوا هنايا راه عندي طلبوا ليا 1 بلس زد بلس زد او كاري. اذا غادي نطبقو هاد المتساويه هادي، سيغما ديال زد اس كا اللي تتساوي 1 موان زد على بويسونس ان سور 1 موان زد. بطبيعة الحال كا هنايا تتغير من صفر حتى لان، ولا يطلبوا لنا حنا فغادي تتغير من صفر حتى لجوج. اذا بالنسبه ل 1 بلس زد بلس زد او كاري راه هي سيغما ديال زد أس كا من كا فاغي. إذا لاحظوا واحد راه هو زد أس صفر، إذا تيتغير من صفر حتى لجوج، حتى الكا تساوي جوج. إذا قلنا حنا شحال تيساوي هذا؟ هي 1 موان زد على بويسونس ان بلس 1 على 1 موان زد. إذا هذا فغادي يساوي، إذا عندنا حنا الان هنايا راه هي جوج، أولا جبدو عدد الحدود. عدد الحدود من صفر حتى لجوج هي جوج زائد واحد ناقص صفر. هذا هو لو نومبر دو تيرم اللي هي 3. إذا تعطيني 1 موان زد على بويسونس 3 سور 1 موان زد. وبطبيعة الحال اللي بغا يطبق ليدونتيتي روماركابل 1 موان إكس على بويسونس 3 يمكنلو يدير، إنما هادي من الأحسن تعرفوها لأن يقدرو يعطيكم 1 بلس زد بلس زد أو كاري بلس زد على بويسونس 3. إذا من الأحسن دائما كما قلتلكم تشدو الكا جينيرال. إذا هادي اللي تتساوي هاد القيمة ف تتجاوب على المجموع ديال واحد المتتالية هندسية شحال ما كانوا الحدود. إذا هنايا هاد 1 بلس زد بلس زد أو كاري فغادي تساوي 1 موان، غنعوضو زد اللي عطاونا القيمة ديالو هي لإكسبود إي تيتا على بويسونس 3 سور 1 موان لإكسبو إي تيتا تساوي 1 موان. هنايا عندنا لإكسبو ديال إي تيتا على بويسونس 3. إذا ملي يكون عندكم البويسونس إذا هادي غادي نطبقو لا فورمول دو موافر. إذا غنطبقو هادي، إذا تعطيني 1 لإكسبونسيال ديال إي 3 تيتا سور 1 موان لإكسبونسيال إي تيتا. وبطبيعة الحال هاد الجوج هادو اللي عندنا هنايا راه سو فورم ديال لإكسبونسيال ديال إي إكس موان لإكسبود إي إكغيك. إذا غادي نابليكيو، إذا غادي نرجعو لهاد لا فورمول هادي وغادي نابليكيوها. إذا تتساوي دو إي سينوس سوستراكسيون سور دو إكسبود إي سون سور دو. إذا ملي نقول سوستراكسيون ولا سون يعني ديال لي زونغل إكس و إيكغيك. إذا غادي نطبقوها هنا بحيث الإكس راه هو صفر، راه حنا شفنا أن واحد فهو لإكسبونسيال ديال إي زيرو موان لإكسبود إي 3 تيتا سور إكسبو ديال إي زيرو موان لإكسبود إي تيتا. إذا إيكال، إذا هي 2 سينوس ديال سوستراكسيون 0 موان 3 تيتا هي موان 3 تيتا في لإكسبود إي على لا سوم سور 2. 0 بلس 3 تيتا سور 2 هي 3 تيتا سور 2.
لو تو سور هنايا عندنا إكس هو صفر و إيكغيك هو تيتا. إذا هي توزي سينوس الفرق صفر ناقص تيتا هي ناقص تيتا ولا جوج، وتبقى لي ليكسبونسيال ديال إي وندير لا صوم زيرو بلس تيتا هي تيتا. إذا تيتا سور دو. إذا هنا إيكال مشات دو زي مع دو زي، وهنا السينوس راه فونكسيون امبير، يعني السينوس دو موان إكس راه هو موان السينوس دو إكس. الموان تيخرج على السينوس، ولكن هنا غادي يخرج الموان هنا واحد الموان هنا وغادي يوليو بليس. هنا راه سور دو نسيتها. إذا هنا غادي تعطيني سينوس ديال 3 تيتا سور دو سور سينوس ديال تيتا سور دو. وبطبيعة الحال ليكسبو إذا عندنا ليكسبو د إي إكس على ليكسبو ديال إي إيكغيك راه غادي يساوي ليكسبو د إي إكس موان إيكغيك. إذا هنا راه غادي تعطيني ليكسبو ديال إي ديال 3 تيتا سور دو موان تيتا سور دو. وفينالمون غتعطينا السينوس ديال 3 تيتا سور دو سور سينوس ديال تيتا سور دو في ليكسبو 3 تيتا سور دو موان تيتا سور دو راه هي 2 تيتا سور دو اللي هي تيتا. إذا هاد لا صوم هادي هاد المجموع غادي يساوي لنا هاد الخارج. إذا نرجعو لي شوا اللي عطاونا ونختارو الجواب الصحيح. إذا بوغ لا كيستيون 12 لا بون ريبونس اي أ، لأن أ خرجت لنا على هاد الشكل. Donc la bonne réponse est A. ونمرو la question 13. إذا السؤال 13 عندنا تيتا عدد حقيقي وبغينا لا فالور ديال سينوس على بويسونس 4 ديال تيتا. إذا عندي هنا 4 ديال الاختيارات. ملي تيكون عندكم سينوس أس أو الكوس فبطبيعة الحال حنا تنطبقو لي فورمول ديال أولير، ولكن الطريقة راه شوية طويلة. إذا هنا بما أن تيتا عدد حقيقي فيمكن لكم تاخدو تيتا واحد لونغل الزاوية وتحاولوا بسرعة تحسبوا هاد الربعة اللي عطاكم هنا. مثلا هنايا اللي تتعاود بزاف هو الكوسينوس. إذا إلا خدينا تيتا تساوي صفر راه السينوس ديال صفر هو صفر وصفر أس 4 هي صفر. إذا إلا عوضنا تيتا هنا بصفر فخصو يخرج صفر. إذا إلا عوضنا هنا في الأ تيتا زيرو راه كوس زيرو هي واحد وهنا كوس زيرو هي واحد. إذا غادي تعطيني 1 على 8 ناقص 1 على 2 زائد 3 على 8. 3 على 8 زائد 1 على 8 هي 1 على 2 ناقص 1 على 2 صفر. إذا هذا أ خرجت لي صفر. بالنسبة لهنايا غتعطيني 1 على 8 زائد 1 على 2 زائد 5 غادي تخاف الصفر. إذا هذا الحل فهو مفروض. نفس الشيء هنايا غتعطيني 1 على 8 زائد 1 على 2 زائد 3 على 8 وهذا يخالف الصفر. إلا جينا للدي سينوس صفر راه صفر. إذا هذا مشى كوس صفر واحد
غتبقى لي 3 على 8 ناقص 1 على 2، لا هي ناقص 1 على 8، إذن هذا يخالف الصفر. إذا الجواب الصحيح فهو أ. إذا كاينة هاد الطريقة، وإلا 2 ولا 3 باش عوضتو خرجو بحال بحال. إذا هنايا تمشيو لعدد آخر، تاخدو تيتا مثلا هي بي، أولا بي على 2 أولا بي على 4، وتحاولو تحسبو. إذا كاينة هاد الطريقة هادي، وكاينة الطريقة ديال الإخطاط. إذا غادي نديرو لا لينياليزاسيون ديال سينوس أس 4 ديال تيتا. إذا سينوس أس 4 ديال تيتا غادي يساوي، حنا عارفين أن السينوس ديال تيتا ليكسبونسيال ديال إي تيتا ناقص ليكسبونسيال موان إي تيتا على 2 إي. إذا يساوي، إذا هنا ندخلو 4، 2 أس 4 هي 16، و إي أس 4 هي إي أس 2 أس 2. إذا أنا تعطيكم إي أس 2 أس 2 هي ناقص 1 أس 2 هي زائد 1. إذا 1 في 16 هي 16. بطبيعة الحال غتبقى ليا إكسبونسيال إي تيتا موان ليكسبون موان إي تيتا أس 4. وهنايا غادي نحاولو نديرو أ موان بي أس 4. إذا تساوي 1 على 16، وعندنا بالنسبة لأس 4 غنديرو داك التريونغل. عندنا 1 1 1 بلس 1 2 1 1 3 3 1 1 4 6 4 1. إذا هذه هي على بويسونس 4. إذا لي كوفيسيون هما 1 4 6 4 إي 1. إذا غادي تعطيني 1، وغادي نبقاو غاديين نديرو هذا أس 4 وهذا أس 0، وحنا غاديين تنقصو من هذا ونزيدو من هذا. إذا غادي تعطي ليكسبونسيال ديال إي 4 تيتا. إذا غادي نمشي غير بشوية نتوما يمكنلكم تزربو. إذا غنديرو هذا أس 0 اللي هو إي 0. من بعد غنديرو هذا أس 3 وهذا أس 1. ملي تتكون هنا الناقص وهذا تياخد الأس فردي، يعني امبير البويسونس ديالو غادي يكون موان. إذا غنديرو موان سالينا من 1 نمشيو ل 4. إذا هي 4 ليكسبونسيال إي 3 تيتا، وغتبقى لي هنايا ليكسبونسيال موان إي تيتا. إذا الآن هذا غادي ياخد أس 2 وهذا أس 2. إذا هذا غادي ياخد البويسونس بير، يعني أس زوجي. إذا غادي نديرو بليس وغتعطيني 6. إذا هذا إكسبو إي تيتا إكسبو موان إي تيتا ونضربو في 2 2. من بعد غادي نمشيو ل 4. إذا هذا ياخد بويسونس 1 وهذا بويسونس 3، يعني فردي امبير، يعني نديرو موان، وغادي يكون عندي 4 ليكسبو. هذا غادي ياخد 1 تيتا، وغادي ياخد موان 3 تيتا، وغتبقى ليا التالي هذا اللي ياخد 0 وهذا اللي ياخد بويسونس 4، يعني بير زوجي وواحد في المعامل. إذا غادي يعطي بليس ليكسبو إي 0 في ليكسبو موان إي 4 تيتا. ودابا يمكننا نجاوبو.
إذا 1 sur 16 ليكسبوان يمكنهم يتجمعو. إذا هنا إكسبو إي 4 تيتا، لأن ليكسبو إي 0 هو ليكسبو 0 هو 1 موان 4 3 تيتا موان تيتا 2 تيتا بلس 6 2 تيتا موان 2 تيتا سي 0 و ليكسبو 0 هو 1 موان 4 تيتا موان 3 تيتا هي موان 2 إي تيتا. بطبيعة الحال إلا زربتو هنايا كنتو حافظين هذا ولا حطيتوه في الوسط، راه يمكنلكم هنايا تحققوا هاد المرحلة هادي. حنا نسينا واحد الطرف هنايا. إذا هنا عندي 0 موان 4 تيتا، راه هي ليكسبو موان إي 4 تيتا. إذا إيكال 1 sur 16 ليكسبو ديال إي تيتا مع ليكسبو موان إي تيتا هي 2 كوس ديال 4 تيتا. إذا هادي شفناها بدوك الخاصيات سابقا، وهنا غادي نعملو بموان 4. إذا عملنا في هذا بموان 4 وهنا في موان 4 غتبقى لي موان 4. إذا ليكسبو ديال 2 إي تيتا بلس ليكسبو ديال موان 2 إي تيتا فهي 2 يعني فوا 2 كوس 2 تيتا، وغادي تبقى لي بلس 6. إذا هنا كاينة كسرة الحسابات. إذا تساوي 2 على 16 هي 1 على 8 كوس 4 تيتا موان 4 فوا 2 8 على 16 1 دومي. إذا هي موان 1 دومي كوس ديال 2 تيتا. 6 على 16 نديفيزيو ب 2 6 sur 2 c'est 3 و 16 sur 2 هي 8. إذا هذا هو الخارج اللي لقيناه سابقا فاش عوضنا تيتا بالزيرو. إذا الجواب الصحيح بالنسبة للكيستيون 13 هو A. La bonne réponse est A. إذا دائما في المباريات إذا إلا شفتو شي طريقة اللي هي سهلة فيمكن لكم تلتجئوا ليها. إذا هنايا الطريقة هذه شوية طويلة وخصها أنكم تكونوا ضابطين هاد المتطابقات الهامة لأس 4 وأس 5 وأس 3. بطبيعة الحال هنايا يمكنكم تحققوا هاد السطر هذا. إذا مباشرة بهاد المعاملات اللي عندي هنا يمكن لي نجي ونديرها غير في واحد 3 ديال السطور، وحتى هي بطبيعة الحال تتخرج غير خصكم تجربوا. وإلا بان لكم تعوضوا تيتا بشي قيمة وتحسبوا حتى هي بسرعة يمكن لكم تستعملوا طريقة التعويض. نمروا الآن للسؤال 14 كيستيون 14. إذا عندنا ان نومبر كومبلكس ام، إذا ام عدد عقدي وعندنا ام دو زد لونسومبل دي بوان يعني مجموعة النقط تيل كو هاد الشرط هذا فهو محقق. إذا عطاونا 3 الاختيارات هاد مجموعة النقاط لونسومبل دي بوان سوا ان دروات مستقيم ou bien un cercle دائرة ou bien un ensemble vide. Donc pour la question 14 السؤال 14 إذا قبل ما نجاوبو على السؤال غادي نحاولو نعرفو لا دروات والسيركل يعني المستقيم والدائرة. إذا إلا خديت ام عندها واحد اللاحق زد يعني افيكس زد
إذا إلا خرج لكم جي ام او كاري إيكال A avec A supérieur strictement à 0 لأن سي ان أيون. إذا هادي راه سيركل دائرة دو سونتر جي مركزها جي و لو غايون ديالها يعني الشعاع ديالها هو لا غاسين دو أ. بطبيعة الحال هنا مطلبوش مني نحدد ليكواسيون ديال السيركل ولا لا دغواط. هادي في حالاتي إلا خرجت وحدة فيهم ما خرجش لونسومبل فيد، ولكن إلا طلبولكم ليكواسيون ديال هاد السيركل هادي فهي غتكون عندكم إلا خدينا ام عندها اكس يكراك بطبيعة الحال هي اكس موائل جي او كاري بلس يكراك موان يكراك جي او كاري إيكال ا. داكشي باش درنا لا غاسين كاري هنايا، لأن ديما هنايا تيكون عندكم لو غايون او كاري. راسين ا او كاري راه هو ا. بطبيعة الحال هنا ام قلنا عندها اكس إيكراك، فالمعنى ديالها أن مثلا لافيكس زد راه تتكتب على شكل اكس بلس إيكراك. هادي هي المعنى ديالها. ولا خرجكم مثلا ا ام إيكال بي ام هنايا تتكون عندي اون دغواط يعني مستقيم. بطبيعة الحال ليكواسيون دون دغواط راه يمكن تكون ا اكس بلس بي إيكراك بلس سي إيكال زيرو، أو بيان كلكم تكون عندكم إيكراك إيكال ام إكس بلس بي. سا ديبون. إلا كان عندكم الكوفيسيون ديريكتور كلكم تستعملو هادي، و إلا مكانش عندكم كانت عندكم الفيكتور نورمال يعني متجهة المنظمية فتخدمو هادي، و هنا خلاص المعامل الموجه هو ام. إذا غادي نحتاجو لا ديستونس ا بي هي زد دو بي موان زد دو ا، و غادي نحتاجو مثلا زد بار إيكالا الموديل ديال زد او كاري يعني المعيار ديال زد او كاري. إذا هادو اللي غادي نحتاجو في هاد السؤال. إذا الشرط اللي عندي هو زد موان ام فاكتور ديال زد بار موان ام بار إيكالا 2021. وما تنساوش على أن هاد ام راه ماشي باغامتر، فهو عدد عقدي يعني ان نومبر كومبلكس. طبيعة الحال زد بار كلشي عارف زد بار إلا كانت زد إيكالا إكس بلس إي إيكراك راه زد بار إيكالا إكس موان إي إيكراك. بطبيعة الحال إلا درنا هنا الموديل وهنا الموديل لاحظوا بأن الموديل دو زد راه إيكالا الموديل دو زد بار. هادشي شفتو في الدرس. إذا هاد ليكواسيون راه إيكيفو أ. إذا لاحظوا هنايا زد موان ام فاكتور، هنايا عندي بار يمكن لي ندير زد موان ام كلشي بار إيكالا 2021. ولاحظوا هنايا عندي واحد العدد عقدي والكونجوغي ديالو يعني المرافق ديالو. إلا غادي نطبقو هادي زاد في المرافق ديالو هو
المعيار ديال زد أو كاري، يعني الموديل ديال زد أو كاري. يعني هذا راه غادي يعطينا زد موان ام أو كاري إيكالا 2021. ولاحظوا هنايا هاد المعيار هذا، هاد الموديل، فهو واحد لا ديستونس زد هو اللحاق، يعني لافيكس ديال ام، وهذا العدد العقدي يمكننا نوضعوه واحد النقطة. إذا سوا مثلا بي عند لافيكس ام، إذا ليكن واحد النقطة بي عند اللاحق ديالها هو ام. إذا هاد المعادلة هادي فهي غادي تكافئ أن بي ام أو كاري تساوي 2021. ولاحظوا هنايا فهي ان سيركل، يعني دائرة. هذه هي القاعدة. إذا لونسومبل دو بوان راه هي ان سيركل. نتوما مطلوب منكم غير تقولوا برا سيركل، يعني قلتلكم توقفوا هنايا وتمشيو تكوشيو لا بون ريبونس. إذا عندنا ان سيركل دو سونتر B et de rayon la racine ديال 2021. إذا هاد مجموعة النقاط فهي دائرة مركزها بي وشعاعها جذر مربع 2021. إذا إلا رجعنا دوك لي تخوا شوا، فلا بون ريبونس اي بي. إذا الجواب الصحيح هو بي. لقينا دائرة ان سيركل. إذا بالنسبة لهذا السؤال هو بي.